مات امك ولا واش؟ على راسك ان شاء الله. صح سيدي، ما قلنا والو. يا راجل، حبيت نسقسيك بصح واجبني بلا ما ياك. حتى انا الحكايات اللي فيهم المالور هذول ماذا بيا يكونوا قصار تيسويت قص قرمط. ماشي هما. بابا، وقيلا بحروا الدراهم وما حبوش يدخلوا للدار. كيف هذا يبحروا الدراهم؟ ماشي بحروا الدراهم، راحوا خلاص هو. صح، نقولوا شراو طوموبيل وراهم يحوسوا على شط البحر. وشكون اللي قال لك راهم في البحر؟ شكون؟ قلت بالك. تروحي معاهم انت؟ السكتي السكتي يا العقرب. دخلين على الوالدين اماليك، دخلي دخلي، وجوه الشر تبقوا فيا كي الجراد مشتاقين كروسه بقى. ها يا سيدي، لا كروسه لا دراري لا جد اماليكم، راح تاكل سيزي. دير دير تبهداي للجيران دير. Tu te rends pas compte انت، mais فرتونه كبيرة راهي في اللعب، 6 ملايين هاي راح تضاع. يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي حل في الليل، ولا باه تديها رسمي من عندي. خلطي في جدي انايا وتسمعي ما لا يرضيك. انا نقول لك انا هاي راحت، ما هو قلت تروح حتى لا صديق ذري بالك راهم خونوهم وقاسوهم في البحر.